بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم اخواتي اخواني. اليوم ان شاء الله راح نعملوا هذا le gratin اللي راكم تشوفوا فيه. راح نعملوا des parts individuelles و un grand moule تاع غراتان، ولكم الاختيار نتوما واش ديروا. Un gratin très très bon، ان شاء الله يعجبكم، تسيوه ويعجبكم. نتوكلوا على ربي وبسم الله. عمليك المقادير قدامكم. البطاطا نديروها طيب في الماء المالح، نديرو الماء زائد ملح، نطيبو فيهم البطاطا، نغلوهم برك c'est tout، ونحطو في مقلاة نديرو فيها شوية زيت، ونديرو فيها البصل اللي يتحمس حتى يذبل مليح. نزيد له 500 غرام تاع لحم مرحي، ممكن ديروا 250 اذا حبيتو. انا درت 500 غرام، mais ممكن تستعملوا 250. بعد ما تزيدوا تقلوا مليح اللحم مع البصل، تزيدوا له حبتين تاع طماطم مقطعين رقيق مع زوج ملاعق concentré tomate، طماطم مصبره، ونديروا les épices، نص ملعقة تاع فلفل اسود درنا، وزدنا معاها ملعقة تاع بابريكا فلفل احمر حلو، وزوج فناجل تاع اتاي تاع ماء. هذو نديروهم مع الاخير بعد ما نحمسو كلش bien، نزيدوهم مع الاخير، حتى les épices نديروهم مع الاخير، ونخليو هكذا. بعد ما درنا 250 ملي تاعنا تاع الماء اللي هي زوج فناجل تاع اتاي، نزيدو الملح ونخليهم يتغلاو مع بعضهم. هاي النتيجة اخواتي. نروحوا الان للبيشاميل. البيشاميل نذوبوا 35 غرام تاع le beurre، نزيدو لها 35 غرام تاع la farine فرينه، ونبداو نزيدو في الحليب ونخلطو بسرعة شديدة باش ما نتحصلوش على هذوك الحبيبات في البيشاميل تاعنا. نبقاو نزيدو الحليب ونخلطو énergiquement بسرعة باه نتحصلوا على béchamel lisse. نبقاو هكذا نحركو حتى تطيب البيشاميل تاعنا هكذا، ما يلصقنا والو في القاع تاع الكسرونه. لما يبدا يطبخ نطفو. Voilà، لا هنا دوك نطفي، نزيد رشه تاع ملح ورشه تاع noix de muscade جوز الطيب، ونزيد معاهم 120 غرام تاع fromage râpé. اخوات اللي ما عندهمش فروماج يستغناو عليه. فروماج انا عملت emmental ال gruyère. هنا هاي ليك البطاطا تاعي قطعتها دوائر تاع à peu près 1 سنتيمتر. جاتني شوية مسوسه، راني راح نزيد لها شوية ملح وانا نعمل في الكراتان تاعي. راني وجدت ثاني la sauce وال béchamel، ودوكا ال dressage ان شاء الله. او voilà، عندنا هذا ال moule وعندنا هذا ال petit moule ال petit ramequin، وعندنا هذا ال carré هذا باش نعملو فيه des parts individuelles، نعملو فيه حصص فردية، يعني لكل شخص الحصة نتاعو. نبداو نعملو الطبقة الاولى في ال moule نتاع بطاطا كما راكم تشوفوا. سودي الاطراف بشوية شوية، c'est pas ما راح يقعد لك حتى مش راح يخرج الشكل التحتاني، mais لازم تسودي هذوك، ما تخليش les trous، ما تخليش ثقوب ولا فتحات. من بعد درت كمية تاع بيشاميل، ثم كمية من الصلصه اللي طيبتها، صوص تاع viande hachée، ونختم بكمية من البيشاميل. هذا c'est un gratin très très bon، انا j'aime bien، mon mari aussi، و j'espère نتوما ثاني تحبوه. نعمل نفس الشيء في ramequin. نعمل ال couche الاولى دائما بيشاميل، ثم صلصه تاع ال viande hachée. هنا الاخوات اللي ما يحبوش la viande hachée ولا يقدروا يستبدلوها بال thon، سواء بال thon tomate ولا بال thon nature. هنا كيما يحبوا وكاين اللي يحبوا ما يعملوا والو، يديروا que pommes de terre و que البطاطا والبيشاميل. Voilà نختم بالبيشاميل. Voilà هاوليك ال ramequin تاعي. وهنايا في ال moule الكبير تاع الكغاتان عملت الطبقة الاولى تاع بطاطا. هذا ال moule ل6 اشخاص، ومن بعد رشيت عليه شوية تاع بيشاميل مش بزاف كيما راكم تشوفوا. Après حطيت كامل الكمية اللي عندي تاع la sauce تاع ال viande hachée، سويتها مليح. شوية تاع بيشاميل. هنايا زدت طبقه ثانية تاع بطاطا، وهنا لكم الاختيار، تحبوا ما تزيدوش ما تزيدوش اخواتي. انا زدت وعجبتني عجبني الطبق، وان شاء الله يعجبكم نتوما ثاني. وفي الختام كملت ب couche تاع بيشاميل، تاع sauce béchamel هكذا. ونسخن four على 180، كل حاجة 180 درجه، كل حاجة راهي طايبه. نديرو juste gratiner، هذا مكان، والنتيجة راح تكون au top اخواتي. او le gratin تاعي واجد طاب، او الشكل تاعو على جنب. هذا ال petit ramequin اللي normalement يتاكل بالملعقه، je sais pas نتوما. وهذا الشكل اللي عملته حصص فردية، نحيلو دوك ال papier aluminium ونحطو direct في طبق تقديم. Voilà نسيي باش نحو، نعاون بالموس كما راكم تشوفوا، ونحي ال moule تاعي. وهي النتيجة اخواتي، نتيجة هايلة مضمونه، ان شاء الله تنجح لكم. واعطولي نتائج في les commentaires. تهلاو في روحكم، بارك الله فيكم. ما تنساوش تكليكيو sur j'aime وتابونيو في la chaîne. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.